السلام عليكم ومرحبا بكم في البحر ديال 25، واحد من بين اجمل الشواطئ اللي كاينين في المدينة ديال اكادير. في الجزء الاول ديال الفيديو تعرفنا على إيموزار وعطيتكم جميع المعلومات اللي تحتاجوا على إيموزار. في الجزء الثاني ان شاء الله غادي نتعرفوا على البحر ديال 25. البحر ديال 25 واحد البحر الصراحة اللي زوين، البحر اللي عائلي. الا تفرجتوا معايا في الفيديو ديال إيموزار، جيت من إيموزار حتى البحر ديال 25، جيت على رجلي، راه المسافة راه قريبه، تقريبا كاينه 1 كيلومتر. هذا هو البحر ديال 25 الخوت، واحد من بين اجمل الشواطئ اللي كاين في المدينة ديال اكادير. راه كيبان لكم ها من النظافة ديال الماء. وبالنسبة للبحر ديال 25 كيتواجد على بعد 25 كيلومتر من المدينة ديال اكادير. وباش انكم تجيو من اكادير ل 25 كاينين وسائل ديال النقل، كاين الطوبيس النمرة 33 كتشدوه في l'abattoir مورا المنتزه ديال الانبعاث، والثمن ديالو 9 ديال الدراهم، كيحطكم حدا البحر ديال 25. وكاينين الطاكسيات كبار كتشدوها في l'abattoir، كتشدو ديال إيموزار والثمن ديالها 15 درهم. غادي نديرو واحد الجولة نتعرفوا على البحر ديال 25 ونتعرفوا على الحوايج اللي كاينين في هذا البحر. بالنسبة للماء هنا تبارك الله نقي، راه كاين الفرق ما بين البحر ديال 25 والبحر ديال إيموزار وكذلك البحر ديال اكادير، راه كاين الفرق. الجودة ديال المياه هنا اللهم بارك زوينة. هنا راه بحال وبحال إيموزار كاينين les activités اللي تقدروا ديروهم هنايا، pédalo، jet-ski. غادي نسول لكم على الاثمنه ديالهم وكذلك غادي نوريكم ال parking. راه بزاف بزاف ديال الناس اللي déjà جاو لاكادير وجاو للبحر ديال 25، باش كيجيو لاكادير ضروري ما انهم يجيو للبحر ديال 25، بحر اللي عائلي كما قلت لكم في الاول. بالنسبة للناس اللي كانوا قالوا لي دير لنا شي فيديو شي بحر عائلي هنا في اكادير، والبحر ديال 25 راه جا ما بين إيموزار على اليمين ديالي والبحر ديال la Source تقريبا 2 كيلومتر على البحر ديال 25. واليوم مع اليوم راه الاثنين، البحر ديال 25 ما عامرش بزاف، بحالو بحال إيموزار. وهنايا راه الكرا راه ما كاينش، الكراء هنايا راه ما كاينش بحال إيموزار، راه كاينه واحد ال resto تما راه غادي ندوز حداها، هادشي اللي كاين هنايا. وبالنسبة لواحد ال camping راه كاين في 25 ماشي في تغازوت، ال camping راه كاين فوق الجبل. الا كنتو بغيتوني ندير لكم فيديو على داك ال camping ما تنساوش تقولوا لي في الكومونتيرات نمشيو ليه. هذا راه تحرك واحد العجاج دابا، اللي عنده شي parasol راه كيحيدو. هنا راه كيتكراو الرولاكسات هنا وال parasol بحال إيموزار. بالنسبة لل pédalo هنايا في البحر ديال 25 الثمن ديالو بحالو بحال اللي كاين في إيموزار وتغازوت، ساعة ب 200 درهم ونص ساعة ب 200 درهم ونص ساعة ب 100 درهم. ماك شي دراري راه كراو شغل داك الداخل كيتسلقوا تما. بالنسبة لدابا الخوت حرك العجاج ديال بصح، كنت باغي نعوم ساعة ما بقيتش غادي نعوم كاع، غندير بالناقص. وبالنسبة لل parking فين تبلاصيو الطوموبيلات ديالكم راه كاين هذا وكاين واحد اخر في القدام. الا عقلتو على العام اللي فات الناس اللي كانوا كيجيو كيستاسيوناو هنا راه كانت الغبرة ديال بصح، دابا لا الخوت راه الغبرة ديال بصح، دي واحد الغبرة واو واو واو. هنا راه كاينه café و resto وحده هي اللي كاينه هنايا. نوريكم فين غادي يحطكم الطوبيس بالنسبة للناس اللي غادي يجيو في الطوبيس ولا الطاكسي. بالنسبة للطاكسي راه كتشدو ديال إمواد والثمن ديالها 15 درهم، وكتقول لي حطكم في 25. والطوبيس 9 دراهم من الباطوار حتى لهنايا. البحر ديال 25. سبحان الله العظيم، راه الجو في الصباح كان مقاد، غير وصلت ل 25 ويتحرك العجل. parking اخر يا جاب الله لقيتو هذاك اللي وريت لكم عامر، تجيو لهذا تبارك الله كاين فين تبلاصيو الطوموبيلات ديالكم، وال parking راه بالاداء. بالنسبة لواحد الحاجة اللي هي مهمة بزاف وهو ال retour. جاب الله جيتو البحر ديال 25 وبان لكم البحر ديال 25 عامر، هذا كيعني باللي البحر ديال إمواد حتى هو راه غادي يكون عامر. من الاحسن انكم باش بحال هاد البحوره تجيو بكري وتمشيو بكري، لحقاش الخوت الطوبيسات هنايا يقدروا يجيو من إمواد عامرين ما غاديش يوقفوا، وكذلك الطاكسيات ما غاديش يوقفوا ليهم، حتى هو صعيب يوقف لكم شي واحد. الا جاب الله جيتو 25 وتزيدو هنايا الطوبيس الاولاني جا موقفش في هاد البلاكه هادي، من الاحسن انكم تمشاو من إمواد. الإمواد راه تقريبا كاين واحد 2 ديال الكيلومترات من هنا تمشيتو مع ال chantier، اما تمشيتو مع البحر كاين واحد الكيلومتر. من الاحسن انكم تمشيو لإمواد وتركبوا مع الطاكسي راه الثمن ديالها 15 درهم، 15 درهم هو اللي كاين في إمواد غادي تركبوه تما. بعض المرات الطوبيس راه كيجي من direct، داكشي علاش ال retour دايما ردو البال. كنتسنى هنا ساعتين، والله العظيم الا ساعتين وانا كنتسنى الطوبيس، كيجي الطوبيس الاولاني عامر، الثاني عامر، الثالث كيجي حتى هو عامر. باش تقدر تمشي دير إمواد الطوبيس هنايا ما كيوقفش. من الاحسن نمشيو لإمواد ونركبو الطاكسي. دابا راه كنتسنى الطوبيس ولا الطاكسي، الا داز شي طاكسي خاوي نركب معاه لاكادير. بان لي البحر خاوي والبحر ديال إمواد حتى هو خاوي، يعني الطوبيس الا جا لهنايا راه غادي يوقف. الصراحة العجاج خربق ليها ال plan، كنت باغي نعوم هنايا ساعة ما عمتش.